Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La réussite mathématique de la sixième année d'enseignement primaire. Donc, l'unité didactique numéro 2. Donc, on va voir aujourd'hui les fractions. L'addition des fractions et la soustraction, la multiplication et la division dans la page 40, 41, 42. Donc maintenant on va voir la page 41. Donc هذا الكتاب هذا sur demande اللي بغى شي باج كيطلبها. دونك انا كنمشي suivant la demande ديال حتى نكملوا لا première tranche ومن بعد ديك الساعه غادي ناخذوه continuellement. Donc on passe à la page 41. Donc je m'exerce. Observe l'exemple et complète le tableau. Donc, on a une fraction, on a l'inverse. Donc, la plupart des cas, c'est très simple de déterminer l'inverse. يعني باش نحددوا المقلوب ولكن كاين des cas exceptionnels. بحال هذا c'est un cas exceptionnel. هذا c'est un cas exceptionnel. هنا في هذه الحالات هادو comment on va donc on doit réfléchir un petit peu. بينما هادو c'est très simple. L'inverse نتاع واحد العدد هو le numérateur كيولي dénominateur ou le dénominateur كيولي numérateur. Donc l'inverse نتاع 3 sur 4 c'est 4 sur 3. L'inverse نتاع 8 sur 7 c'est 7 sur 8. L'inverse نتاع 1 sur 4 c'est 4 sur 1 est égal à 4. حيت هذا في الماتيماتيك كيتعتبر من المحذوفات. دي فوا فاش كيكون عندنا لو ان كنسوبريميوه مثلا بحال هاد لو كا نحذفوه ولكن فاش كنحتاجوه كنرجعوه فاش كنجيو مثلا نوحدو المقام. دونك lorsqu'on veut réduire le dénominateur كنحتاجوه. داكوغ. دونك هنايا عندنا لانفيرس. هذا سي لانفيرس وخصنا نلقاو لا فراكسيون انيسيال. دونك عاوتاني 3 sur 1 qui est égal à 3. لأن هذا on va le supprimer. D'accord. دابا بقاو لينا هاد لي كا هنايا عندنا دي كا اكسبسيونيل. عندنا 0,2. هذا اسكو سي une fraction؟ لا، هذا سي un nombre décimal. دونك هاد لو نومبر ديسيمال شنو كنديرو؟ كنعتبروه دونك لاحظوا جيدا كل نومبر ديسيمال سي un nombre fractionnaire بشرط دير له غير واحد من التحت. دابا ولا نومبر فراكسيونيل. دونك هنايا باش نحيدو هاد الجزء العشري ما يبقاش، هاد لا بارتي ديسيمال ما تبقاش هنايا، كنملتيبليو لو دينوميناتور اي لو نيميراتور فوا 10. كنضربو هنا فوا 10 ونضربو هنا فوا 10. الا ضربنا هنا فوا 10 كتعطينا 2 وإلا ضربنا هنا فوا 10 كتعطينا 10. دونك ولكن لا بليبار دي كا ما كنمروش من هاد ليطاب هادي، كنمرو مباشره لهنايا. مباشرة كنقولوا بأن 0,2 est égal à 2 sur 10. مثلا عندنا 0,35. هنايا comment rendre le nombre sous forme de fraction. Donc كنضربو on multiplie par 100 هنا وهنا. donc كتعطينا 35 sur 100. احنا رجعناه ان نومبر فراكسيون. دونك دابا اون فا فيغ لا ميم شوز هنايا. دونك هذا في الواقع سي 2 sur 10 سي 2 sur 10 سو فورم دو فراكسيون. وإلا بغينا لانفيرس نتاعو غادي يكون هو 10 sur 2. وإلا بغينا نزيدو نديرو واحد لا ريدكسيون. لا ريدكسيون شنو هي لا ريدكسيون؟ لا سامبليفيكاسيون. لا سامبليفيكاسيون دونك اون فا سامبليفي par 2. دونك إلا سامبليفينا par 2 غتبقى ليا هنا 5. دونك لاحظوا هذا هو الأصل. وشوف فين رجعنا. دونك هذا لانفيرس نتاع هذا. دابا عندي 0,5 كوم انفيرس. دابا هذا عاوتاني خصني نحولو سو فورم دون فراكسيون. دونك في لا فراكسيون نتاعو هنايا عندي دو كا. عندي 0,5 إما نطبق عليه هذاك الشيء اللي عاد شفنا قبل لحظات. غادي نحولها 5 sur 10. ولكن إلا حولتها 5 sur 10 جو دوا ملتيبليي هنا ديفيزي هنا بار 5 وهنا بار 5 كتعطيني 1 demi. إذن هذه سيتي. أولا
خصني نكون حافظها عن ظهري قلب بان 0.5 سي 1 دومي، وهذه سي افضل، هذه افضل. لان لا بلوبار دي كا فاش نجيو نبداو نديرو دي يعني دي زوبيراسيون على لي نومبر فراكسيونير، غادي نبقاو نلقاو هادي. دونك هذا 0.5 عندك جوج اختيارات، دونك اما غتحولها 5 سور 10 ولا غتحولها 1 دومي. دونك سي ميو 1 دومي. علاش؟ لان الحاجه اللي سامبليفي سي ميو على الحاجه كي ني با سامبليفي. دونك دابا عندي هادي شنو كتساوي 1 دومي، ندير لها لانفيرسيون عاود باش نرجعها كوم اون فراكسيون، غتعطيني 2. اذا في الواقع تعطيني 2 سور 1، و 2 سور 1 قلنا سي 2. دابا الحاجه سور 1 صافي 1 اسوبريم. عندي عاوتاني هادي سي 3 سور 1. علاش رجعت ل 1؟ لان جي بوزوان ديال داك ل 1. دابا باش ندير لانفيرسيون غتعطيني 1 تيير ولا 1 سور 3. 1 تيير سي 1 سور 3. فوالا. دونك بوغ هاد لو طابلو هذا on passe à l'exercice numéro 4. Donc dans cet exercice, on va faire des calculs dial la somme, l'addition, la soustraction, la multiplication et la division. On a les 4 opérations bien sûr qui sont connues en mathématiques. Donc on va commencer par juge ديال les nombres. Ce sont des nombres fractionnaires. Est-ce que je vais d'abord مثلا من بين الأخطاء لا بلوبار دي كتلامد شنو كيديروا؟ كيجمع البسط مع البسط والمقام من المقام. نون سني با فري. هنا في هذه الحاله il faut faire très attention. دونك هنا كيس كون في؟ كنجي كنشوف هنا دائما lorsque je veux faire soit la soustraction soit l'addition، خصني نشوف لي دينوميناتور هادو بجوج، خصني نشوفهم، خصهم يوليو بحال بحال. يعني كنقولوا on doit réduire les dénominateurs. On doit réduire les dénominateurs. يعني غنرجعوا لي dénominateurs بحال بحال les mêmes. دونك هنا كيفاش غادي نرجع انا لي دينوميناتور بحال بحال؟ عندي هنا 3 وعندي 6. كنشوف بان الا بغيت نرجعهم بحال بحال خصني سكون ابل لو بلو بوتي مولتيبل كومان، المضاعف المشترك الاصغر. اذا شكون هو المضاعف المشترك الاصغر؟ انا بغيت نشرح هذه القضيه ولكن غتاخذ مني شويه د الوقت. فاش كنقلبوا على المقام الموحد بين جوج اعداد، عندنا 3 ديال الاحتمالات. لاحظوا جيدا، عندنا 3 ديال الاحتمالات. الاحتمال الاول فاش كيكون مثلا بحال هاد لوكا عندي 3 و 6، شكون هو المقام الموحد؟ شكون هو لو دينوميناتور ريدوي؟ هو كيكون عباره هذا كيكون مضاعف ديال واحد، مضاعف ديال الاخر، كما هو الشأن هنا. عندنا 6 مضاعف ديال، لان عندي واحد لو نومبر نضربو في 3 يعطيني 6. هنا شنو كنقول؟ كناخذ هذاك، هذا لو بروميير كا. لو دوزيام كا مثلا عندنا دونك كيس كون فا شوازير. مثلا عندنا 15، عندنا 15 باغ اكزومبل، هذا مثال. 15 مع دونك مع 6. لاحظوا جيدا هنا. وعندنا واحد الحاله اخرى هي 3 مع 4. هادو هما لي 3 كا اكسبسيونيل اللي كاينين. وعندنا الحالات فين كيكون عندنا لو ميم دينوميناتور. راه دابا نشوفوا هاد الحاله خدينا المضاعف بيناتهم. هنايا واش هذا مضاعف هذا؟ لا. هذا مضاعف هذا؟ لا. دونك هذا سني با زا ملتيبل د هذا سني با زا ملتيبل د هذا. اذا كومون فير؟ هذا واش مضاعف ديال هذا؟ لا. هذا مضاعف هذا؟ لا. دونك في هذه الحاله هذه شنو كندير؟ كنقلب على سكون نابيل لو ملتيبل كومان، ولكن خصو يكون الاصغر. اذا هنا خصني نقلب على المضاعف المشترك بيناتهم الاصغر. اذا بين هذا وهذا شكون هو المضاعف المشترك؟ هو 30. سي 30 هو لو دينوميناتور ريدوي. هنايا لا، هنا كندير لا ملتيبليكاسيون. هنا لو كان درت لا ملتيبليكاسيون غادي نوصل ل 90. اذا هنا لا ملتيبليكاسيون ما خصنيش نديرها. علاش؟ لان غادي يكبر ليا المقام، والمقام بليس كيكون ناقص. علاش كيقولوا غيدوي؟ خصو يكون اصغر، لان ما حدو اصغر ما حد العمليات اللي كنخدم اون ماتيماتيك سون تري فاسيل.
دونك هنايا دابا هنا المقام الموحد ما عندي الا نضرب بعضياتهم. اذا دابا حنا خرجنا في ثلاثه ديال لي كا، اما كنضربهم بعضياتهم، اما كنقلب على واحد المضاعف المشترك كيشركهم، ولكن قبل ما نوصل لهذاك اللي غادي نضربهم بعضياتهم، اما كيكون واحد مضاعف ديال الاخر. اذا غادي نراقبوا هذا الشيء في هذا التمرين هذا ونشوف. دونك هنايا غادي نشوف هذا مضاعف هذا، اذا المقام الموحد لو دينوميناتور غيدوي هو 6. دونك دابا هذا ما غاديش نغيرو حيت المقام ديالو بقى هو، دونك غادي يبقى البسط نتاعو هو. بينما هنا من 3 ل 6 كيسك جي ملتيبلي بار 2، كذلك هذا غنضربو بار 2. دونك 2 fois 1 est égal à 2. دابا جو في فير qu'est-ce que je vais faire? Je vais faire la somme. عندي 2 plus 1 est égal à 3, 3 sur 6. Est-ce qu'il y a une simplification? Oui, il y a la simplification. Donc la simplification اللي عندي هنايا هي غادي la simplification par 2 ما كايناش، دونك غادي نشوف par 3. دونك غنديفيزي هذا par 3 وهذا par 3. دونك 3 sur 3 est égal à 1 لان قال لي simplifier quand c'est possible. نبدا من simplification. هنا الا قسمت هذا على 3 كيعطيني 1، وهذا الا قسمته على 3 كيعطيني 1 دومي. فوالا سي دابا ما بقى ليا ما نسامبليفي، وصلت لا ليميت. دابا غادي ندوز لوبيراسيون الثانيه. عندي كنشوف لي دينوميناتور لحقاش عندي لا سوستراكسيون. دابا فوقتاش كنشوفوا هذا لا ريدكسيون ديال الدينوم فاش كيكون عندي لا سوستراكسيون ولا لاديسيون، فاش يكون عندي الجمع ولا الطرح. اما الضرب هذاك موضوع اخر غادي نشوفوه. اذا هنايا شكون هو المقام؟ كنشوف بان هذا مضاعف ديال جوج. دونك شكون هو المقام؟ سي 8. دونك المقام هو 8. غناخذ هذا. علاش؟ لان كنشوف جوج غنضربها في 4 تعطيني 8. اذا بلا ما نمشي بعيد، لان كيمكن نضربهم بعضياتهم شحال غنلقى 16. وهنا غادي نكبر عليا المقام وغنصعب عليا الحساب وغادي نصدق في السامبليفيكاسيون في لا فان ديال الكالكول. هادشي علاش كنختاروا لو دينوميناتور لو بلو ريدوي. لو بلو ريدوي داكور. دونك دابا هنايا هذا غادي يبقى هو هنا. فاش غادي نضرب جوج باش نلقى 8 في 4؟ اذا حتى واحد نضربها في 4 تعطيني 4. دابا غادي ندير لا ديفيرونس اونتر البسط. المقام كيبقى هو وكندير لا ديفيرونس اونتر. اذا كتعطيني 4. 5 ناقص 1 1. دونك 1 ويتيام. est-ce qu'il y a une simplification؟ لا ما كايناش لا سامبليفيكاسيون. دونك جو ماغيت. غادي نمشيو نكملوا في هذه العمليه. هنا واش هذا ملتيبل هذا؟ لا. واش هذا ملتيبل هذا؟ لا. دونك كيسكو جو في فير؟ جو في لي غادي نقلب على واحد المضاعف المشترك. اذا ما غاديش يكون الا الضرب نتاعو. الحل النهائي اللي خصني ندير باش نلقى لو دينوميناتور غيدوي هو خصني نضربهم في بعضيات. اذا كنشوف الحالات اللي هضرنا عليهم، كنشوف واش واحد مضاعف ديال الاخر كناخذ هذاك اللي مضاعف، سينو كنشوف شي واحد اقرب. الا ما لقيتش كنضربهم بعضياتهم. هذه هي دابا هادشي اللي بغينا نقولوا في هذه الحصه هذه. دونك هنا الحل ديالي هو نضربهم بعضياتهم، واذا ضربتهم بعضياتهم كيعطيني 3 fois 2 est égal à 6. وفي الاخر غادي ناخذ هذا ضربته في شحال باش لقيت 6 في 2. اذا حتى البسط غنضربو في 2 غيعطيني 4 في 2 8. هنايا عاوتاني فاش ضربت باش لقيت 6 ضربت 3 في 2. اذا غنضرب حتى البسط في 3 وغيعطيني 1 في 3 3. داكوغ. دابا غندير لا ديفيرونس. 8 moins 3 est égal à 5. 5 sur 6. Est-ce qu'il y a une simplification? Non. علاش؟ لان هذا n'est pas divisible par 2, n'est pas divisible par 3. هذا il est divisible par 2 ou 3. هذا n'est divisible par 5. هذا n'est pas divisible par 5. لاحظتوا؟ دونك ما كاينش واحد لو ديفيزور كومون. كنجرب جميع داك لي ديفيزور اللي قريناهم في لا ديفيزيون ولا لي ملتيبل. لي ديفيزور اي ملتيبل كنجربهم، هذوك اللي معروفين 2 et 3 et 6 و 5 و 10. هذوك هما اللي كنجرب لو بلي بوسيبل. هنايا شكون هو لو دينوميناتور غيدوي؟ هو 12 بحال هاد الحاله هادي. دونك هاد الحاله ما شفناهاش، شفناها هنايا. داكوغ. دونك هنايا الحل ديالي هو انني خصني ناخذ 12 كوم نضربهم بعضياتهم. دونك هنايا 3 الا ضربتها فوا 4 كتعطيني 12. اذا 7 نضربها في 4 كتعطيني شحال؟ 28. هنا 4 الا ضربتها في 3 كتعطيني 12. اذا هنا نضرب في 3 غتعطيني 15. ثم جو في فيغ لا ديفيرونس. دونك لا ديفيرونس اونتر 28 et 15 c'est 13.
13 sur 12. Est-ce qu'il y a une simplification? Non. لأن هذا 13 c'est un nombre شنو كنقولوا c'est un nombre premier. لو نمبر برومي غير تلقى نمبر برومي سالينا، بحيث هذا كيتقسم على راسو على واحد فقط. هذا واخا يتقسم على جميع الارقام اللي كنعرفوها والاعداد، دونك سا سيغ غيان. دونك غادي نمشيو لهادو سون فيهم شويه د ان بتي بو دو كالكول. ما غاديش تقدنا هاد ليسباس هذا، دونك غادي نخدموهم في واحد الورقه مستقله. دونك غادي نخدموهم دون زين ونحاولوا عاوتاني نطبقوا هادشي اللي قلنا. دونك عندي 5 sur 6 plus 1 douzième multiplié par 6 sur 5. شنو غادي ندير لوبيراسيون الاولى؟ لوبيراسيون الاولى اللي خصني ندير هي لاديسيون، وعاد من بعد نشوف لا ملتيبليكاسيون. يعني لان في الماتيماتيك سكيي اونتر بارونتيز هو اللي عنده الاسبقيه، دائما ما يوجد داخل الاقواس هو اللي عنده الاسبقيه. دابا ما يوجد داخل الاقواس عندي ان اديسيون بحال هادشي اللي شفت هادو بجوج. هذه هي لاديسيون اللي عندي. اذا شكون هو المضاعف؟ شكون هو لو دينوميناتور غيدوي؟ هو 12. علاش؟ لان كنشوف بان 12 est un multiple de 6. دونك غابيدمون غادي ناخذ 12. علاش؟ باش نسهل عليا لي كالكول. وهذه هذا 6 sur 5 نخليها ابري العمليه ديال الضرب حتى نشوف شنو تعطيني هذا الريزولتا. هذا اللي تعطيني هذا الريزولتا، هذيك الريزولتا غنضربها ديك الساعه نطبق عمليه الضرب والقواعد نتاعها. دونك هنايا هذا عنده المقام 12 غادي يبقى هو. هنايا ضربت فاش باش لقيت 12 فوا 2، اذا حتى 5 نضربها فوا 2 غتعطيني 10. هنا وحدت بيناتهم المقام. دابا نجمع البسوط. دونك الا جمعت البسوط غتعطيني 10 بلس 1 ايكال 11. 11 sur 12 غادي نحذف الاقواس، بيسك الاقواس علاش درناهم؟ باش ما يتخلطوناش الامور، تخلط لنا الضرب مع الجمع مع كذا. دابا غادي ندير العمليه ديال الضرب اونتر هاد جوج ديال لي نومبر. هنايا بطبيعه الحال العمليه ديال الضرب شنو هي؟ عمليه الضرب هو كنضربوا البسوط بعضياتهم والمقامات بعضياتهم، ماشي بحال الجمع والطرح نوحدوا المقام اكسيتيرا. لا، بالنسبه للضرب ضرب البسط في البسط والمقام في المقام. اسهل عمليه هي عمليه الضرب في الرياضيات ديال العدد الكسريه. اذا هنا شنو غتعطيني؟ 11 فوا 6 sur 12 فوا 2. هنايا انا في نظري هنا، رغم انه انا في نظري قبل ما نحسب نسامبليفي، احسن من انني نسامبليفي ونعاود نحسب ونعاود نطيح في لا سامبليفيكاسيون. لان انا كتبان لي هنا دي سامبليفيكاسيون. فين كاينين لا سامبليفيكاسيون؟ كاينه اونتر 6 اي 12. هاد جوج اعداد بيناتهم لا سامبليفيكاسيون. اذا علاش؟ لان هنا عندي 11. هاد 6 هادي الا قسمتيها على 6 كتعطيك 1، وإلا قسمتي هادي على 6 كتعطيك 2. وها حنا تخلصنا من 6 و 12 ونا بيان سامبليفي. دابا شنو غادي نعاود نضرب؟ وليو باش نضرب 11 فوا 6 و 12 فوا 2 غادي نضرب 11 فوا 1 في العدد الجديد. هذا العدد اللي جديد لان قسمت هادو بجوج، هذا قسمتو على 6 نقص ليا من الاخر وهذا نقص ليا. دونك هنا غادي تعطيني 11 على في 1 على 2 في 2. دونك شنو درت انا درت سكون نابيل الاختزال المبكر. اختزلت مبكرا قبل ما نضرب الاعداد بعضياتهم ويتعقدوا ليا ونولي عاوتاني كنقلب على لي ديفيزور كومان. اذا هنا شنو لاحظتوا كيفاش سامبليفيت بواحد الطريقه ذكيه وسهلت عليا وخرجت واحد العدد ان سامبليفيكابل، واحد العدد غير قابل للاختزال. اذا لو ريزولتا فينال هنايا هو 11 sur 4. نتمنى هذه المعلومه توصل. اذا غادي ندوزو لهذا العمليه المواليه. اذا عندنا 9 sur 8 moins 5 sur 6 multiplié par 3 sur 7. اذا الاسبقيه لاش ما يوجد داخل الاقواس، سكيي اونتر بارونتيز هو اللي عنده الاسبقيه في الحساب. اذا ما يوجد داخل الاقواس شنو هو عباره عن سوستراكسيون. اذا شنو نفكر؟ توحيد المقام، لا ريدكسيون ديال لو دينوميناتور. دونك لا ريدكسيون دو دينوميناتور شكون هو لو دينوميناتور كومان؟ اذا هنا لاحظوا جيدا خصني نبحث شكون هو لو دينوميناتور كومان. هنايا غادي نطيحوا في الحاله اللي قلت لكم قبيله، هادي يعني كاين واحد دينوميناتور قريب
الا جيتي وضربتي هذا في هذا غادي يعطيك 48، وغتاخد الدينوميناتور هو 48، لان هذا ليس ملتيبل د هذا وهذا ليس ملتيبل د هذا. اذا شنو نشوفوا واحد المضاعف مشترك اصغر من 48. اذا شكون غادي يكون؟ هو 24. غادي تقولوا لي كيفاش لقيتيها؟ انا بديت غير كنخمن، كندير التخمينات ديالي، هو بقيت كنشوف بان 8 نضربها في 3 تعطي 24 و6 نضربها في 3 تعطي 24. كنشوف داك 48 بعيده عليا، غادي تعقد ليا الامور. شنو كناخذ؟ واحد لو دينوميناتور اللي غادي يكون اقل واسهل. اذا هنايا غادي نكمل. فاش ضربت انا 8 لقيت 24 ضربتها في 3، اذا 9 نضربها في 3 كتعطيني 27. الا نلاحظوا لو كانت عندي هنا 48 غنضرب هذا في 6 غادي تعطيني كثار. اذا هنا علاش هنا 6 ضربتها في 4 تعطي 24، 4 نضربها في 5 تعطي 20. دابا وغادي نحط لي الاقواس ونضرب، لان مازال تابعاني العمليه ديال الضرب. جو ني با فيني. ولا كانت سامبليفيكاسيون سامبليفي قبل. دونك 27 الا قسمنا 20 كتعطيني 7 24. هنا كناخذ ديك المقام وكندير فرق البسط. هذه هي طريقه الحساب الاعداد الكسريه. اذا هنا لقيت عمليه الضرب. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نهبط ديك العمليه الضرب لتحت باش ندير لها لا سامبليفيكاسيون. دونك 7 fois 3 sur 24 fois 7. اسك جو في ملتيبليي عاد نسامبليفي ولا نسامبليفي عاد نملتيبليي؟ انا جو فو بيان، انا بالنسبه ليا من الافضل انك تسامبليفي عاد. علاش؟ لان شوف كيفاش غادي تهرس العدد الكسري، غادي تهرس وغادي تدمر وغادي يولي ساهل. ها تلاحظوا الا اختزلتي بست هنا وهنا غيشيط لك هنا واحد وهنا واحد. وإلا اختزلتي هادي حيت هادي قابله للقسمه سيغ 3 وهادي غتبقى. دونك شحال الا قسمنا هادي على 3 تبقى 1، وهادي الا قسمتي على 3 تبقى 8. اذا نشوفوا العدد العمليه الضرب كيفاش كتولي. في بلاصه الواحد 7 بقى ليا غير واحد، هنا واحد، هنا 8 وهنا واحد. لاحظتوا كيفاش تهرس العدد الكسري؟ اصبح سهلا. اذا 1 في 1 1، 8 في 1 8، ولقيت واحد العدد كي ني با سامبليفيكابل بيان سور. دونك 1/8. دونك هذا هو الريزولطا فينال ديال هاد لوبيراسيون. دونك غادي نمشيو العمليه المواليه، وهي الفرق بين هذه وهذه هو كاين عندنا قسمه. دونك هنايا غنفا فيغ لا ميم شوز، غير هو كاين واحد شويه د الجديد بالنسبه للقسمه. دونك غناخذوا لوبيراسيون تاعنا 3 sur 4 moins 1 sixième divisé par 4. اذا هنايا شنو عندي je vais commencer par quoi? Par ce qui est entre parenthèses. إذن entre parenthèses عندي une soustraction. Une soustraction c'est-à-dire réduire le dénominateur. Donc هنا خصني le dénominateur commun. شكون هو le dénominateur commun؟ واش هذا ملتيبل د هذا؟ لا. هذا ملتيبل د هذا؟ لا. إذن شكون هو الملتيبل الكبير إلا ضربناهم بعضياتهم؟ 24. Est-ce qu'il y a un autre قل من 24؟ Oui كاين. Donc c'est 12. عندنا 12 هو لو ملتيبل كومان لو بلي ريدوي ضروري لو بلي ريدوي. دونك هنايا الا ضربت 4 فاش غنضربها نلقى 12 سي 3. اذا حتى الفوق غنضرب في 3 اذا تعطيني 9. هنا الا بغيت نمشي ل 12 غنضرب في 2 حتى الفوق غنضرب في 2 وغندير لا سوستراكسيون. وفي نفس الوقت انا في الرياضيات ما عنديش شي حاجه سميتها القسمه ديال الاعداد الكسريه. دائما نحولها الى ماذا؟ نحولها الى ضرب، لان انا كنعرف ندير غير الضرب الاعداد الكسريه، ما كنعرفش ندير القسمه دائما يتم تحويلها. علاش هما قالوا لي حسب لانفيرس؟ هنايا لانفيرس باش تطبقها هنا. اذا هذا العدد هذا كان عباره عن قسمه فحولته الى ضرب، وما دام حولته الى ضرب فساحول هذا الى مقلوب، وبالتالي غيعطيني 4 sur 3. لان كاين شي تلاميذ قالوا لي كيفاش درتي حتى قلبتي هذا؟ قلبته لان حتى العمليه قلبتها. دونك قلبت هذه حتى العدد الكسري قلبته باش نديروا التعادل، باش نحققوا ليغاليتي. سينو ما غاديش، ماشي معقوله غادي نجي انا كانت عندي ان ديفيزيون ردها ان ملتيبليكاسيون. دونك سي با فري. ولكن طونكو درتي تحويل على مستوى لوبيراسيون، دير التحويل في شي حاجه اخرى باش تحقق التوازن. دونك هذا هو اللي درنا.
دونك عقلوا على هذه هنايا بان قلبنا كان القسمه ما عندناش، دونك كنقلبوا. اما الا جينا نضربوا البسط بالبسط بالقسمه سي فو. اذا شنو غادي ندير دابا؟ غادي ندير لا ديفيرونس اونتر لي نيميراتور، حيت انا موحد المقامات. غناخذ ديك المقام وغادي ندير 9 نقص منها 2 كتعطيني 7، وغادي نضربها فاش في 4 سور 3، وغادي نهبط لتحت وغادي نجمع في كسر واحد. اذا غتعطيني 7 فوا 4 12 فوا 3. اسكيليا اون سامبليفيكاسيون كاينه ولكن بسيطه، كاينه بين 12 و 4. اونتر 12 و 4 كاينه اون بتيت سامبليفيكاسيون ديال هذا. غادي نقسموه على جوج غيعطيني جوج، وهذا غادي نقسموه على جوج غيعطيني 6 وصافي، وما عندي ما نزيد. دونك ابار هادشي ما عندي ما نزيد. دونك عندي 7 فوا 2. دابا تخلصت من 4 ورجعتها 2، وتخلصت من 12 ورجعتها 6. دونك دابا غادي ندير دونك باردون نو اكسكوزي موا. دونك كاين كثر دونك كاين كثر هنا. كيمكن نختزل بربعة، وبالتالي غيبقى ليا 1، وهنايا غنختزل بربعة غتبقى ليا 3. دونك هذه هي اذا، وبالتالي غادي تولي هنا دونك 1 وهنا 3، هنا 1 وهنا 3. دابا سي بون. دابا 7 فوا 1 ايتيكال 7، و 3 فوا 3 ايتيكال 2. دونك هذه هي النتيجه النهائيه ديال. دابا ما بقى ليا ما نسامبليفي. دونك 7 سور 9. غادي ندوز لوبيراسيون سويفونت كذلك، ولكن هذه المره فيها لا صوم، فيها الجمع. اذا غادي ناخذ عندي 11 سور 25 بلس 2 سور 5 ديفيزي بار 7 سور 5. اذا مناش غنسبق. سكي اونتر بارونتيز، سكي اونتر بارونتيز سي اون صوم. كيس كو جو في فير؟ جو في ريدوير لي دينوميناتور. دونك خصني نوحد المقامات. شنو هو المقام الموحد؟ كنشوف هذا ملتيبل، هذا سي ان ملتيبل ديال هذا. دونك في هذه الحاله ما غاديش نقلب، ما نمشيش بعيد، غادي نحط غير 25 ونحافظ على هذاك اللي مقامه 25 وندير لا صوم هنايا ونقلب على هذا سي تري سامبل. 5 في 5 كتعطي 25، اذا 2 في 5 10. وهاد لا ملتيبليكاسيون، هاد لا ديفيزيون غادي نردها ملتيبليكاسيون، وغادي ندير لانفيرس 5 سور 7. اذا شنو غتعطيني في الريزولطا؟ عندي 11 زائد 10 كتعطي 21 سور 25 ملتيبليي بار 5 سور 7. غادي نهبط هاد العدد لتحت وغادي نحاول نريدوي. غادي نريدوي مبكرا اتونسيون، غادي نريدوي مبكرا. دونك جو فيغ اون ريدكسيون طو، ما تكونش طاغ تري طو. اذا هنايا شنو كنشوف بان هادو بجوج بيناتهم واحد لا ريدكسيون ب 5. هذا قابل للقسمه سور 5 وهذا سور 5 لان لي زونيتي نتاعهم فيهم 5، وهذا قابل للقسمه سور 7 وهذا 7. وغادي نشوف كيفاش هذا العدد الا اختزلته كيفاش غادي يولي. دونك هذا الا قسمته على 5 يبقى ليا 1، هذا الا قسمته على 5 يبقى ليا 5، هذا الا قسمت على 7 يبقى ليا 1، وهذا الا قسمت على 7 تبقى ليا 3. دونك او ليو باش نضرب انا 21 فوا 5 سور 25 سور فوا 7، غادي نضرب انا غير 3 فوا 1 سور 5 فوا 1. وهنايا كيفاش غادي تولي ليا 3 فوا 1 ايتيكال 3 و 5 فوا 1 ايتيكال 5. ولاحظتوا كيفاش العدد الكسري اصبح بسيطا سهلا. اذا ومن هنا انت غادي تولي تبغي الاعداد الكسريه. الا خدمتي بهذه الطريقه وحاولتي دير دي سامبليفيكاسيون تري طو، وتحاول تاخذ لو نيميراتور لو دينوميناتور يكون كذلك صغير، غادي تسهل عليك. لو اننا كنا غير كنجيو نضربوا لي دينوميناتور ونكبروا المقام ونبقاو نضربوا الاعداد، وفي النهايه مثلا نحصلوا على مثلا 235 على 317. ايوا اختزل نتايا هذا هو دابا لوبجيكتيف. الا بقيتي تختزل هنا غادي توحل وغادي تكره الاعداد الكسريه، مالغري في الا خدمتي دون مانيير انتيليكتويل يعني غادي تكون افضل. Voilà, donc c'est la fin de la séance concernant les fractions, les opérations sur les fractions pour la réussite des mathématiques de la 6e année d'enseignement primaire.